نمشيو للطريقه. غادي ناخد 250 غرام ديال الزبده. بالنسبه للزبده كتستعملوا من الاحسن الزبده ديال العبار، وغادي نضيف عليها واحد زلافه ديال السكر سنيده اولا 2 كؤوس ديال العنبه ونص كاس من الزيت. ولا بغيتو ديروا كميه كلها زيت لكم الاختيار. غنضيف واحد كيس من سكر الفانيلا ورشه خفيفه من الملح، وغادي نحاول ندمج الزبده مع السكر والزيت حتى تذوب ليا سكر سنيده تماما. من بعد ما كيذوب لكم الخليط على هذا الشكل، كتضيفوا 3 ديال البيضات اللي يكونوا بحجم صغير، يكونوش كبار بزاف. يكونوا بحرارة المطبخ. غادي نخلط الكل مزيان حتى يندمج ليا البيض مع الزبدة والسكر. حتى كيولي كريمي على هذا الشكل. دابا غادي نبدا نضيف الدقيق تدريجيا، وانا كنجمع وانا كنضيف الدقيق. ومن فوق الدقيق كنضيفوا 2 اكياس من الخميره الكيماويه بوزن 7 غرام. ودائما نضيفوا الخميره مع النواشف باش ما كيمشيش ليها المفعول. غنزيد دقيق تدريجيا حتى يتجمع ليا العجين على هذا الشكل، عجينه اللي تكون رطبه وما ما كتعجنوهاش نهائيا، غير كتجمعوا غير برؤوس الاصابع. من بعد ما اجمعتها كنتاكد بان العجين كيتجمع ليا على هذا الشكل. من بعد غادي نقسم العجين ديالي على 2. غادي ناخذ نصف وغنضيف عليه معلقه صغيره من نكهه ديال الحامض اولا اي نكهه بغيتو، وكنحاول ندخل فيها هذيك النكهه مزيان. وفي حاله ما اخفف لكم العجين كترشوا واحد تقريبا نص كاس ديال الدقيق، وكتعاودوا تجمعوا العجين ديالكم عادي. صافي تحصلت هنايا على عجينه بلون اصفر وعجينه اللي خليتها عاديه. دابا غادي نبدا نكور في العجين ديالي كويرات على هذا الشكل، يكونوا بحجم صغير، لان من بعد كيتضاعف الحجم ديالهم فاش كيطيبوا. كنديروهم غير صغار على هذا الشكل. غادي نكور العجين ديالي كامل ومن بعد نرجع لكم. وغادي ندخلو للفرن وغادي نوجد ليه عندي هنايا جوز الهند اولا الكوك، وعندي مربى سائله خاصه بالحلويات. غادي ناخذ واحد الاناء وغادي نوضع فيه المربى السائل ديال المشماش. وإلا بغيتو كتضيفوا عليه نص كاس من ماء الزهر وكتغليوه واحد شويه فوق النار، ومن بعد كتفندوا فيه اولا كديروا فيه الحلوى ديالكم على هذا الشكل. واللي ما كيبغيش نسمه ديال ماء الزهر كيستغنى عليه. انا هنايا غنكتفي غير بالمربى السائل. غادي نضيف الحلوى ديالي في المربى على هذا الشكل وهي سخونه، وغادي نلصق وحده مع وحده على هذا الشكل، وغادي نفندهم في جوز الهند اولا الكوك اللي يكون نوعيه جيده كيكون طحون مزيان. وكنستمر بنفس الطريقه حتى كنسالي الكميه اللي عندي. هذه بالنسبه للعجينه اللي خليتها عاديه. دابا بالنسبه للعجينه بنكهه الحامض غادي ناخذ المربى اللي بقى ليا وغادي نضيف فيه تقريبا واحد معلقه صغيره من النكهه ديال الحامض.
ومن بعد ما خرجت الحلوى من الفران كما كتشوفوا اللون ديالها كتكون غير مذهبه على هذا الشكل. غادي نديرها في المربى اللي نستمتو بالنكهه ديال الحامض. غادي نخلط مزيان وبنفس الطريقه كيف ما درت في الاول غادي نلصق وحده مع وحده وغادي نفندها في جوز الهند. وهكا كنكون تحصلت على جوج انواع ديال ريشبوند عفوا. وحده كتكون منسمه بالحامض اللي كتجي رائعه على هذا الشكل كما كتشوفوا اللون ديالها كيجي اصفر. صراحه فكره زوينه وكيجيو مختلفين واخا بنفس العجينه. وهذه اللي خليتها عاديه هذا هو الشكل ديالها. وهكذا كتكون الحلوى ديالنا وجدات كتجي هشيشه كتذوب في الفم. ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. الى اللقاء وعيد مبارك سعيد وكل عام وانتم بخير.